اخيب شمس العشية خاي اللي دمرات لي حياتي ديال بصح. المهم نعاودها لك من الاول حتى الاخر. المهم كنا جالسين انا والدراري في واحد القهوة بالضبط في سيدي سليمان، جالسين 3 ايام قبل راس السنة ديال 2021. المهم رايحين قالوا لي الدراري راه نجيبوا شي شريبه، فهمتي؟ حنا الشريبه ديالنا شنو هي؟ الماحيه. المهم مشاو الدراري تقداو المسائل كدا جابوا، بقينا كنشربوا ديك الليلة، كنشربوا كنشربوا كنشربوا. المهم واحد اللقطة ما حسيتش راسي بخير، صافي مشيت للدار، صافي كيصبح الحال كنحس براسي مازال شاده فيا الدوخه، فهمتي؟ النهار الثاني قلت هانيه، قلت المهم يومين ماشي مشكل، راه شربت بزاف تقريبا، راه شربت يطرو ونص، فهمتي؟ صيك ديال الماحيه، ديال الماحيه. والماحيه عندنا تما ماشي شي ماحيه اللي عادية، انت عارف في الغرب ماحيه كيصايبها بنادم من راسو، بنادم من راسو، فهمتي؟ المهم مقاس النهار الاول الثاني الثالث 4 ايام، المهم صافي مابقيتش قاد، فهمتي؟ وليت كنتشخوش كنشك في راسي ديال بصح. المهم كيوقع لك شنو باش تحس زعما؟ مثلا كنحس بالخلعه في قلبي والدوخه مازال بحال من ديك اللقطة اللي كنت كنشرب. صافي كيجيو عندي الدراري ما كنحملش نريح معاهم، كنبغي نريح بوحدي وكنشعل ال PC نطلق القران ونبقى نتصانس. المهم هي هذيك نهار الخامس السادس صافي قلت هادشي ما طول، خليتها حتى نهار العاشر، عييت ما نشرب في اللبن، عييت ما ندير بزاف د الحوايج. صافي مشيت عند واحد الفقيه، فهمتي؟ مولين الدار عاقوا بك هذيك مولين الدار عاقوا بي من ديك الليلة، فهمتي؟ عرفوني كنت شارب كذا وما عاقوش بيا بانني راه باقا شاديه في الدوخ، كنتلف وصافي. صافي ملي عرفوا مولين الدار مشيت عند الفقيه، فهمتي؟ مشيت قال لي مشيتي عند الفقيه؟ قلت زعما ما ربي يكون شي توكال ولا شي سحر، vrai يكون شي توكال ولا شي سحر. مشيت عنده قال لي لا هذا الشيء شغل ديال الطبيب. المهم مشيت عند خليت فيا داز 15 يوم ومازال انا هو مازال تقريبا انا هو، فهمتي؟ شربت اللبن صافي طاس مني ديك الماحيه، فهمتي؟ صافي بقات وليت كنحس براسي شنو بحال اللي فيا واحد الخلعة، فهمتي؟ واحد الخلعة وكنحس بقلبي كيضرب بالجد تقريبا، راه شنو كيبغي يسكت واحد في المعدة ديالي. مشيت عند الطبيب، قال لي المهم الجسم ديالك بخير. قلت لي، قال لي شنو وقع لك؟ قلت لي راه شربت الماحيه وشنو طرا لي؟ قلت له نيشان من الاساس ديال داكشي. المهم عاودت له ال plan، قال لي انت راه عندك كون قربتي واحد شوية كان يولي عندك العصب في القلب، فهمت اخي؟ صافي خرج لي الدواء، قال لي تشربيه شهر، صافي حبس منه، شرب الدواء ديال العصب وليت normal، وليت بخير، فهمت؟ حيت كنت فهمت كنت في الاول كنتريني وهادي كنت بخير مزيان، من بعد وقع لي داك ال plan ضعفيت. حاليا مازال كنعاني منه. شحال دابا داز على هادشي؟ شي 3 سنين بحال هكا وباقي حد الان مازال كنعاني منه، مازال اخويا. خرج لي الدواء صافي مشيت شربته، ومن بعد كل مرة كتدهور الحالة ديالي، فهمت؟ صافي من الاخر عرفت عندي بومزوي قولوا العصبي بسبب هذاك الماحيه، بسبب ديك الماحيه. المهم الاخوان، المهم حاولوا امكن تبعدوا من داكشي، فهمتي؟ ما خدامش كاع هذيك، في عوض تشري ديك الماحيه سير شريها لامك ولا باك، فهمتي؟ شي الثقة ديال المهم بنادم يحاول يبعد من اماكن داك التخربيق ديال المهم يبعدوا من البلية. مرة بما انك جربتي وقع لك هذه المشاكل كاملة، يعني بسبب ليلة وحده، بسبب ليلة مشيتي شريتي ماحيه ترون ساعة، باقي حد الان كتعاني، مازال كنعاني دابا بسبب داك الشيء، فهمتي؟ وراك شي الناس الله يرحمهم اللي وقع لهم مؤخرا، لا انا دوك الدراري بالخصوص الشباب ما يقربوش من هذا الشيء، بعدهم من البلية بصفة عامة، اللي كيتعاطاو ولاد المخدرات بصفة عامة، الماحيه، الشراب، المهم بصفة عامة يحاولوا بامكن، فهمتي؟ يبعدوا من البلية كاملة، ويحاولوا يتهلاو في والديهم ويخدموا على راسهم ويصليوا صلاتهم وصافي يا اخي. هادشي اللي كاين. بسبب ليلة انت بسبب ليلة دابا طالع في 4 سنين والله بزاف اخويا. عرفتي شنو بعدا ما وقع لك شي حاجة، عرفتي شنو وقع لك شي حاجة ترى تموت بماحيه، ترى اخيب شمشازيه تبقى عليك اخي. والحمد لله اخويا خرجت ديك الطريفة الحمد لله. وتنتمناو من الشباب ياخذوا العبرة، ياخذوا العبرة اخي، ويبعدوا من البلية، اي حاجة ديال البلية يبعدوا منها. هذاك الشيء اللي غادي تشريه بليه شريه لوالديك وتهلا فيهم، تهلا فيهم اخي. والله يعفو على كاع المبليين، الله يعفو على كاع المبليين اخي، الله يعفو على كاع. والله يحفظك اخويا. شوف وعلى سلامتك، على سلامتك. كيف ما تعرفوا شمس العشية واحد البرنامج شعوي ماشي للفرجه انما للعبره باش نستافدوا من اغلاط الناس. حتى نتوما اللي عندكم شي شمس العشية اولا شي شمس راسلونا في بريد ديال الصفحة وغادي نجاوبكم ان شاء الله، والاراء ديالكم في les commentaires كاملنا بزاف. السلام عليكم.